عسلامة مرحبا بكم على اكتو اوتو اكسترا. اليوم باش نعطيكم لافي بيرسونيل نتاعي على البورش تايكان الكتريك. الوغ نشوفوا لي ديزاين سي ان غران كوبي انسبيري تحسوا من الكاريرا ان ميم طون من الباناميرا. شوفوا سورتو لا فورم اريير يعني كي راوها جوست من 3 كار اريير نحسوا اللي هي كاريرا، ما كي نغزروا الكل نحسوا اللي هي ميشما بين كاريرا وباناميرا. كيف نشوفوا اللي في بورش خدمت برشا على السوفلوري باش تحاول تخرج الكرهبه ماكسيموم في الايروديناميك، ما تضربش الهواء، بلوتو الهواء يزلق مع الكرهبه. شوفوا ليلات هذيا اللي خارجه اللي منها هي التخاب اللي تحل تاع الغشارج الكتريك، كيف الباد كيس تري لينيير كيفها هي. نشوفوا كيف جنب من تالي كيفاه إلي ترابو هكا باش تعطينا امبرسيون تاع فواتور دو سبور، مي هي اون جي تي. شوفوا لي بواني كيف افلور مع البيبان باش ما يعملوش توربولونس ايروديناميك. لي جونت سوبر ليجير، نشوفوا حتى لي زيلات نتاعهم صغار على الاخر. على الاريير نشوفوا ذاك البيكي، هذا البيكي يتحل اون سيغتين فيتيس. كيف من اللوطه نشوفوا لي زيلات هذوما اللي يخليو ماكسيموم الهواء والاتراكسيون تكون كبيره في الكرهبه. سينو نشوفوا لا فورم نتاع السقف نتاعها كيفاه لي بلونجون من تالي، نحسوا اللي خدمه كبيره خدمه بورش في السوفلوري. كيف على لافون لو كابو اللي هيبر بلونجون. يجي شوفوا معنا لافون باش نوريكم كلكو ديتاي ايروديناميك. لهنا عندنا لي ريفرويديسور، هما لي دو رادياتور، واحد يمين واحد يسار. كيف عندنا لونتري دير هذيا باش تحاول تبرد لي فران اي لي بنو. لا فورم دي فار لهنا بورش بدلت شويه ولات اوفال هكا ريكتانغولير عكس الكايين والكاريرا والمكان. دو روتور سور اكتو اوتو اكسترا à bord du Taycan. نعطيكم ان افي روتيي. الحقيقه اول حاجه نلاحظوها اللي شعينا معناها ماناش قاعدين نتحركوا، سيلونس ابور. نسمعوا كاين لي موتور الكتريك اللي يعملوا في حس فريمون مينيم، نسمعوا حتى شيء. مي اكثر حاجه كي امبرسيون في الكرهبه هذيا اللي هي الاكسيليراسيون، سورتو اللي عندنا في لي فواتور الكتريك. لو كوبل اللي لي انستانتاني، عندنا لي 350 نيوتن متر دو كوبل ديريكتومون من 0 km à l'heure on les a. Sinon la direction الحقيقه rien à dire, c'est une Porsche. Elle est à mi-chemin بين Carrera ou Panamera, mais là dans le mode électrique. الحقيقه c'est autre chose, c'est une autre sensation. Alors direct نسمعوا لهنا les moteurs اللي يخدموا. نذكروا اللي هي une propulsion, la première finition Taycan اللي هي propulsion. شوفوا كيف malgré الكرهبة 4 متر 96 vraiment l'angle de braquage il est excellent. كيف la tenue de route نحسوا الكرهبة elle est joueuse خاطر هي propulsion, mais en même temps elle reste très stable puisque c'est une Porsche. Il faut donner l'accélération directement, presque on est à 100 à l'heure presque. 326 chevaux. La stabilité elle est exceptionnelle كرهبة الحقيقة. Je vais passer le relais l'MN Ouza qui a comme l'impression نتاعهم. انا الحقيقه je suis un peu impressionné بالكرهبه. La vitesse الحقيقه le couple instantané نحسوا vraiment un décollage تاع طياره. Bravo Porsche. On va faire une petite dernière accélération. شوفوا vraiment la sensation في الكرهبه. Elle est très stable الحقيقة في الدورات. واو.
الحقيقة الفيدباك تاعي واو vraiment surtout l'accélération malgré اللي هذه la première finition في التايكان mais avec l'électrique l'accélération بالحق elle est époustouflante في الكهرباء. كيف le freinage شوفوا معناها on dirait une voiture de sport ونشوفوا زاد les écopes de frein qui fait معناها le refroidissement صاير فيهم il y a un gros boulot. Bravo Porsche pour cette voiture الحقيقة magnifique. نتقابلوا sur d'autres épisodes على l'actu auto extra. توا باش نعطيكم on va passer le relais à Ayman Zak باش يعطيونا الفيدباك نتاعهم. Sur ce, bonne journée.